مرقة بالبصل والزبيب واللحم تلمساني على حقه وطريقه. صحة عيدك حبيبة. صحة عيدكم الحباب، كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. الحباب تاعي، اليوم ذاك عندنا العيد الكبير وكامل الناس عندها اللحم، هاني جيتكم بكيسمو بمرقة بالزبيب والبصل وتجي حلوة كالعسل. هيا الحباب، شوف نعملو كيسمو نعملو قبل السمن والزيت هما الولا، نعملو حب بصيله كبيرة مرابيه الحراج، عندنا شوية تاع الكركم، شوية تاع تفاوه والالفاعول. هذا الطبق برعاية ماجيكو خروف. هيا الحباب، يزيد له بنه على بنه، وها هذا جربوه وردوا لي الخبر، هذا هو البنه تاع الصح. ايوا شتي ها لهيتوني بالهضره حتى خليتوني نسيت العود تاع القرفه. ها هو هذا، ما نكبوش الماء على اللحم، نكبوه على الجنب باش اللحم ما يسمطناش. هيا نبلعوه ونعاودو اللحم يطيب نعاودو نوليو لكم. شوفوا الحباب، ما تنخلعوش ملي تقولوا البصله بزاف ولا، parce que هذا هو طاجين تاع كيسمو تاع المرقه بالزبيب والبصله، وهذه البصله دوك كامل تذوب الحباب. هنا راني عامله 3 تاع الحبات كبار. ça y est، هيا دروك نرميو البصله تاعنا، الزبيب نعاودو نرميو الزبيب مور البصله. هيا ودروك نعملو كيسمو نعملو السكر حد 4 معالق، وانتوما كل واحد واتم يحب الحلاوة. بكري كانوا هذا ال plat يعملوه parce que ناس زمان ما كانوش هادو les salles وكل شيء في العراس، كانوا يعملوا كيسمو العراس في الديار. وكي كانوا يمشيو كيسمو les cortèges، كي كانوا يمشيو الناس مع ال cortège كانوش يقعدوا يتعشاو في دار الراجل، كانوا يوليو لدار المراة، وامها تاع العروسة تكون موجده هذه المراة soit بالزبيب soit غير مرأة بالبصل هكذاك باش تعاود تعشي حبابها اللي يوليو من دار الراجل. راه يبان بنين. كيضيفوا في 27. راه زبدة اللحم، راه زبدة. عملوه. الحباب تاعي، ها هو دا مرقة بالبصل والزبيب واللحم التلمساني على حقه وطريقه، بالصحة والراحة. مرحبا بكم. ماجيكو سر بنة زمان.